هو شالع قلبه، شو شالع قلبه؟ إيه. وبالاعلانات هم شالع قلبه. اي بالعباس. كان شنو الفايدة؟ اي بال... اعلاننا بال6 الصبح، نقول لهم وين؟ لا. ما نقول وين، تعال. شوف علاوي سترته، كنا مرشح خسران. هذا الطريق ساعة ونص وبعد ورانا ساعة ونص. هي حلوة الكشخة، من واحدة صدق، تعال من واحدة، ما اتحمل، من واحدة، لا لا لا، من واحدة. هذا الجسر يذكرنا بجسر الحضارات. طبعا هذا الفن هو يسمونه فن الخردة. شفت حالة غريبة عندهم، انه حتى عليك لو يشدون بي، يعني يقولون يعطي ثواب. حط كلاواتك. ما بطل. ها؟ لا تبطلين. لا ما بطل، من يشع قلبه شع قلبه، ها. يعني هو شالع قلبه، شو شالع قلبه؟ إيه. وبالاعلانات هم شالع قلبه. اي بالعباس. كان شنو الفايدة؟ اي بالعباس صدق. كان شنو الفايدة؟ كان كلها كلاوات مال الاعلانات. اي والله. الاعلانات كلها كلاوات. اي والله صدق. إيه. ليه ان شاء الله تجينا على الخطبة؟ على الخطوبة ان شاء الله، ايش وقت ما انت شفت لي مرة من العمارة. موجودة. موجودة مرة من العمارة؟ موجودة كان والله. كم تنتظر كم؟ شنو؟